4 سنتيمتر. دكار. الدفوار بتاعنا هيكون في اكزرسيس باج 51 و 52. انا هعمل نيميروهات واللي هكتب عليه دفوار هيبقى معاكم دفوار. دي هسيبها عشان دي سهله، وبيقول شوازي لا بون ريبونس انه فين الاير بتاع البي جي ام، فهسيب نيميرو 1 دفوار. نيميرو 2 dans la figure ci-contre calcule l'air du parallélogramme ABCD. عايز الاير بتاع الباراليلوجرام. طيب انا عندي هوتير اهو يا جماعه، وده ب 2.8 ودي الباز بتاعته مش عندي، لا هي ولا اللي في وشها، يبقى مش هينفع. عندي هوتير تاني ب5 اهو، ودي الباز بتاعته، يبقى حلو. يبقى اقدر اقول اير du PGM égale base fois hauteur. الباز ب 3.5 فوا الهوتير ال5، واحسبها تطلع كام؟ 3.5 فوا 5 تطلع 17.5 سنتيمتر كاري. يبقى انا كده جبت الايه؟ الاير. هو عايز مني طول بي سي، وانا من غير ما يطلبه اعرف اجيبه ازاي. هاجي اقول دمام الاير برضو بيساوي باز فوا هوتير. فين الهوتير التانية؟ اهي. فين الباز بتاعتها؟ اهي. يعني بي سي فوا الهوتير بكام؟ ب 2.8. كل ده ايجال 17.5 اللي هو نفس الاير اللي انا جبته فوق. طب انا عايزه بي سي، يبقى اودي دي الناحيه التانية بالديفيزي، يبقى بي سي ايجال 17.5 ديفيزي 2.8 ونشوف تطلع كام. يبقى 17.5 ديفيزي 2.8 ايجال 6.25 سنتيمتر. يبقى انا كده جبت الباز التانية اللي هي بي سي، ولو كان طلب ادي هي زيها لانها في وشها. دكار. طيب نكمل هنا. بيقول complète dans la figure ci-contre ABCD est un parallélogramme. BC ب12 دي ب12، يبقى اكيد مين زيها ب12؟ ادي. هو طالب مني ادي، يبقى ايه؟ 12 سنتيمتر. بعدين عايز مني AM. شايفين هو حاطط علامة هنا زي هنا، يبقى دي قد دي، ودي كلها 12، يبقى هعمل ال12 ديفيزي بار 2 تدي كام؟ تدي 6، يبقى AM ب6، يبقى دي 6 ودي 6. l'air du parallélogramme ABCD. عايز الاير بتاع الباراليلوجرام ده. فين الهوتير؟ اتفقنا مادام حاطط خط بالطول كده يبقى ده الهوتير، والهوتير ده يبقى واقف على الباص دي او دي اللي هي الدوز. يبقى الاير دو بي جي ام هيبقى 7 فوا 12، و7 فوا 12 هتبقى 84 سنتيمتر ايه؟ كاري. طب عايز مني اير دو تريانجل ا بي ام. التريانجل ده عايز الاير بتاعه. التريانجل ده دي هي نفس الهوتير اللي لو انا رسمتها هنا هتبقى موجودة، يعني 6 صح عشان زيها هي كده نفس المكان، ودي الباز اللي بسيس. طب حد يقول لي، حد تاني يقول لي طب ما اعمل هوتير كده. هو ممكن، بس انا لا عندي الباز ولا عندي الهوتير، فانا بنقي حاجة موجودة عندي الخط ده يبقى اجيبه هنا، فبقى كده بقى بيربنديكولار على دي، لان هو اصلا بيربنديكولار هنا، فيبقى دي كده الباز بتاعتها 6 والهوتير 7، والار دو تريانجل قانونه ايه؟ باز فوا هوتير سور 2، يعني 6 فوا 7 سور 2 هتطلع 21 سنتيمتر كاري. يبقى التريانجل ده طلع 21، والبي جي ام كله طلع 84. هو عايز اير دو لا فيجور ام بي سي دي. ام بي سي دي الحته الحشريه الجريدي هجيبها ازاي؟ مش دي كلها ب 84، الحته دي بس ب 21، يبقى هقول له 84 موان 21 ونشوف تطلع كام. تبقى 63 سنتيمتر كاري. دكار. طيب طيب دي كانت نيميرو 3 حليناها. نيميرو 4 هسيبها ديفوار، ونيميرو 5 هسيبها ديفوار لانهم مباشرين. هخش انا على 6 دي. dans la figure ci-contre AY parallèle BX. AY parallèle BX دي parallèle لدي. طيب ABCD est un parallélogramme. ABCD ده PGM، و EFXY ده rectangle. خلي بالنا يعني PGM برضو بس rectangle. compare les aires du rectangle et du PGM. عايز الار بتاع ده والار بتاع ده. طيب حتة انا عندي دي بكام؟ ب6 ودي بكام؟ ب6. طيب لو جينا جبنا الاير دو ريكتانجل الاول،
ار دو ريكتانجل بيساوي ايه يا جماعة؟ لونجور فوا لارجور. هعمل فيديو في الانسيان لوا عن القوانين القديمة، هحاول انزله ان شاء الله قريب. يبقى 6 فوا 10، يبقى 6 فوا 10 ايجال 60 سنتيمتر كاري، صح؟ نكمل هنا نيميرو 6. يبقى انا كده جبت الار دو ريكتانجل ب 60. الار دو بي جي ام بيساوي ايه القانون؟ ار دو باراليلوجرام بيساوي ايجال باز فوا هوتور. الباز هي دي اللي هي بسيس برضو، فوا الهوتور المفروض يبقى جاي كده. الهوتور ده زيه زي مين؟ زي ده، لان دول اتنين باراليل فكل اللي بينهم زي بعض، زي ما عملنا هنا حركنا ده جبنا كده، فهي فالهوتور هتبقى 10 يبقى ايجال 60 سنتيمتر كاري. يبقى اقدر اقول كده il en même air، عندهم نفس الاير، il en même air، الاير بتاعهم قد ايه بعض. طيب لو جينا قلنا هنا خالد a dessiné un parallélogramme selon le rythme. Le premier est de base 2 cm de hauteur correspondante 2 cm. يبقى رسم بي جي ام، رسم اول بي جي ام الاولاني الباز بتاعته 2 والهوتور بتاعته 2. et le deuxième base 2 وهوتور 4. التاني الباز بتاعته 2 والهوتور بتاعه 4. et le troisième 2 cm hauteur سوري 2 cm باز والهوتور 8. يبقى التالت الباز ب 2 برضو والهوتور ب 8. et ainsi de suite suivant la règle. quel est l'air du 8e parallélogramme dessiné؟ عايز الاير بتاع تامن واحد مرسوم. طيب نخلي بالنا بقى هو ايه اللي حصل هنا؟ ده اتعمل فوا 2 فوا 2 وهكذا. يبقى انا عندي ريتم بيقول 2 4 ده زي ما هو ماليش دعوه بيه. 2 4 فوا 2 تبقى 8 فوا 2 تبقى 16 فوا 2 تبقى 32 فوا 2 تبقى 64 فوا 2 تبقى 128. 1 2 3 4 5 6 7 يبقى ناقص 1. 128 فوا 2 تبقى 256. يبقى ده الويتيم، ده الايه؟ ويتيم باراليلوجرام. يبقى الار بتاعه هيساوي باز فوا هوتور. الباز ثابته ب 2 فوا 256 تبقى ايجال I think 612. 256 في 2 تبقى 512. يبقى 512 سنتيمتر كاري. وهو ده اللي كان طالبه مني، عايز الار دي ويتيم بي جي ام، ودي هتكون نيميرو 7. اتمنى ان الليسون يكون اتفهم. انا مش عايزه ادخل في ليسون تاني عشان ما ازودش عليكم، ممكن اعمله فيديو تاني وانزله برضو، بس اتمنى ان نكون فهمنا واحده واحده والدنيا هتبقى كويسه. هنزل الاجابات في الكومنتات، لو في ليكوا اي تعليق او اي حاجه مش فاهمينها يا ريت تبعتولي. باي باي.